ابارتمان في طنجة للبيع وبثمن همزة، متواجدة في بلاصة اللي قريبة من البحر ب10 ديال الدقائق. موقع مطلوب وشقة اللي كتجيك بجوج غرف وصالون، فينيسيون سامبل لكن الثمن جد ممتاز مقارنة بالموقع. كنهضروا على طنجة البالية، المساحة ديال 60 متر مربع ومتواجدة في الطابق السادس وإقامة مجازة بأسانسور وإطلالة مفتوحة بدون فيزافي. بالنسبة للثمن ديال الشقة هو 57 مليون سنتيم وفيه تفاوض ولكن جد قليل. عجباتك الشقة؟ تواصل معنا.